Salam la team, j'espère que vous allez bien. راكم خلعتوني بزاف la dernière vidéo. C'était plutôt la première اللي حطيتها. Support تاعكم كان vraiment fort. رانا قريب 600 vues sur YouTube ورانا 100 abonnés presque dans même pas 2 jours. C'est extraordinaire. نشكركم بزاف بزاف. كملوا هكا. Bon, après ما حطيت la vidéo هذيك numéro 1 كاين بزاف دو ميساج قاعدين يجيوني يقولوا لي حاب نجي نقرا في كندا ايتو نعت لي كيفاه. كاين حتى اللي يقول لك حاب نجي نقرا وما لقيتش كيفاه نبدا، ما لقيتش شغل الطرف تاع الخيطه هذاك. دونك في لا فيديو هذه قررت نعطيكم توت لا بروسيدور دو ا ا زد كومون فينير étudier au Canada. بون هاد لا بروسيدور دو بيرمي d'études فيها 3 étapes. l'étape الاولى هي l'admission universitaire, l'étape 2 la demande du CAQ et l'étape 3 ça va être le visa permis d'études. D'accord. On passe au détail. On commence avec l'étape 1. L'étape 1 اللي هي avoir une admission dans un établissement d'enseignement désigné. حبيت نقولها بهذا الاسم الطويل والعريض باش تفهموا بلي لادميسيون هذه ماشي شرط تكون في لونيفرسيتي، تقدر تكون في لونيفرسيتي كيما تقدر تكون في سيجاب ولا كوليج، تقدر ثاني تكون في اون ايكول بوست سيكوندير pour une formation professionnelle. بون هاد ليتاب راح تكون 100% اون لين، تسمى لازم يكون عندك لو باك تاعك اي لي ريلفي دو نوت يكونوا سكاني اي ترادوي، باسكو من بعد راح تكريي كونط في هاد ليتابليسمون اون لين وتحط لي دوكيومون تاعك. ما يديمونديولكش بزاف حوايج، عندك لو باك لي ريلفي يونيفرسيتير، اون بخيف ديدونتيتي قادر فوتوكوبي تاع باسبور ولا اكستري دو نيسونس اون فرونسي ولا سا ديبون دو ليتابليسمون. وشي ثاني اي لو بايمون. وي نهار دير لو بايمون كي تحط هادو كامل ودير لو بايمون تما لا دوموند تاعك تروح تبقى تسنى في لو تريتمون. لي ديلي دو تريتمون يتبدلوا سا ديبون لي بيريود لي دوموندي فيهم، قادر يكون فيهم بزاف لي دوموند الاخرين تما راح تسنى بزاف بوتيتر اكثر من ان موا. كيما انا في لو كا تاعي ما كانوش غاشي بزاف فسنيت 20 جور، مي دركا سمعت الناس راهم يقولوا لي يستناو حتى 2 موا دي فوا بلوس. بون خلينا نحكيو على لو بايمون. لو بايمون لازمك اون كارت بانكير بريبايي هادوك تسلك اون لين. اون فوا تسلك خلاص لا دوموند تاعك لي باسي، تبقى تسنى في لو تريتمون. جو بونس كو سي با اوسي كومبليكي كو سا. اي لو بلوز امبورطون في هاد ليتاب سي كو ليتابليسمون لازم يكون فريمون ديزينيي. كومون سافوار؟ كاين لو سيت ديميغراسيون كندا فيه اون غروس ليست فيها لي زيتابليسمون ديزينيي كامل. je vais mettre le lien في la description، تدخلوا تلقاو لي زيتابليسمون كامل ومن الفوق كاين ان موتور دو ريشيرش تكتب فيه لانستيتيو اللي راح تقرا فيه ولا لونيفرسيتي. الا كان خرجت لك راهي ديزيني تقدر تبدا معها لا بروسيدور تاعك جوسكا لا فون. ايتاب 2 لا دوموند دو سي ا كيو. لا دوموند دو سي ا كيو هي لا دوزيام ايتاب في لا بروسيدور تاعنا اللي ما نقدروش نديروها سون افوار لادميسيون يونيفرسيتير ليتاب 1. دونك لازم ليتاب 1 باش نفوتو ليتاب 2. Bon, la demande de CAQ تشبه شويه l'admission universitaire لا باسكو هي تاني اون لين بصح ماشي à 100%. هاد المره à 90% on peut dire. وي كاين دي زيتاب بزاف ديرهم اون لين جوسك لا ديرنيير ايتاب وين دير لو بايمون. دير لو بايمون افيك اون كارت بانكار كيما في l'admission universitaire. كي ديرها يديكروشيو لك دو فورمولار لي فورمولار دو دوموند دو CAQ. تهز هادوك لي فورمولار وتحطهم مع فوتوكوبي تاع باسبور مع لادميسيون يونيفرسيتير عليها قلت لكم امبورطونط. تصويره جو بونس تحطهم في انفلوب كبيره وتبعتهم ل ايميغراسيون كيباك لهنا في مونريال. بصح ما تبعتهمش مع كندا مع كندا بوست مع الجيري بوست باسكو طول. لازم ان سيرفيس اكسبريس كيما او ام اس ولا دي اش ال باغ اكزومبل ولا به لا دوموند تاعك ما تطولش باسكو هادو لي سيرفيس يحكموا 3 ايام 4 ويوصلوا لك لا دوموند. بون نعت لكم لو سيت لي دومونديوه منو. هاد لو سيت هذا اورانجي ايميغراسيون كيباك. تدخل للسيت ودير دوموندي ان نوفو سي ا كيو برك هذا ما كان. اون فوا دومونديه وتبعتو تبقى تسنى ولي ديلي سا ديبون لا بيريود اللي دفعت فيها. اسك فيها لا شارج فيها ناس بزاف قاعدين يسناو، اسك
اون بيريود مليحه كيما انا في لا بيريود تاعي ما كان حتى واحد دوموندي قعد لي 11 يوم 11 يوم بالك كلها 12 يعني ما شفيتش مليح. مانتونو ليطاب 3 ليطاب 3 انا نقولها بلي هي ليطاب لا بلو كومبليكي ماشي هكا باه نخوف ولا نخلع الناس بصح فريمون فيها بزاف لي بابي وفيها بزاف جري وخرج ورقه ودير. ديجا ليطاب 3 عندك دو بوسيبيليتي سوا دوموندي اون لين بصح 100% اون لين كيما لادميسيون يونيفرسيتير ماشي كيما سي او ما دير دوسي اون لين وتبعتو اون لين وتسلك اون لين. لا بوسيبيليتي 2 انك تدير الدوسي تاعك في اف اس في اف اس الجي يديوه لباري البيرو دو تريتمون دو فيزا مي هكا يوغا ان انترميديير كيما انا انسان نحب نبعث انا ديريكتومون ليميغراسيون ما كانش انترميديير في اف اس ولا دونك جي شوازي لا ميثود اون لين وساعدتني بزاف فيابل و الديلي تاع لي تريتمون تاع لاطونت ما كانش بزاف سنيت بالك 10 جور ولا ميم با جاتني لا 10 جور وي سنيت 10 جور باه جاتني لا فيزيت ميديكال كي تجيك لا فيزيت ميديكال هذيك صافي دير عطاوك الفيزا تقدر تبدا تبريباري روحك لا شتا بسيشيكمون برك. بون ليطاب 3 هذا ثاني لازم يكون ليطاب 2 تاعك كمل كومبلي باش تقدر تباسي ليطاب 3 لازم يكون عندك لادميسيون يونيفرسيتير هي ليطاب 1 ليطاب 2 سي او كو باش تقدر تبروسيدي لا دوموند دو فيزا. على هنايا كنت قاعد نقول باللي الي كومبليكي هاد ليطاب باسكو هاد ليطاب كي تعود فيها تحس روحك شغل راح تعاود من الاول كلش من جديد تحس روحك شغل راح تعاود لادميسيون يونيفرسيتير سي او كو هادو كامل علاه باسكو فيها لي ريلفي لو باركور تاعك دي جود شغل راح دوموندي لادميسيون هنا فيها لي ريلفي فيها الباك فيها كلش فيها ميم لادميسيون يونيفرسيتير فيها سي او كو فيها لا كاباسيتي فينونسيير فيها لي زيكسبليكاسيون فيها بزاف حوايج. انايا دركا كومون جو في فوز ايدي راح نحط لكم لو لين تاع لا بوبليكاسيون اللي نهار بارطاجيتها نهار ديت الفيزا بارطاجيتها في واحد لو جروب هكا تاع فيسبوك تكون هاز ديريكتومون لو لين نحطوه هنايا في لا ديسكريبسيون كي تدخلوا تلقاو لو دوسي تاعي ديتاي اون ديتاي واش حطيت في الدوسي تاعي باه ندوموندي لادميسيون يونيفرسيتير الدوسي تاعي تاع السي او كي الدوسي تاعي تاع الفيزا لي غارون تاعي دراهم اللي حطيتهم في لي كونط تلقاو بليزيور شوز ça va vraiment vous aider vous allez le trouver juste là. لا فيديو تاعنا راهي كملت خلصنا الحلقه وانا فيني اللي مازالو عنده دي كيسيون allez-y dans les commentaires نجاوبكم كامل un par un y a pas de problème on est là pour vous informer. كملوا برك الدعم تاعكم لينا sur Instagram ainsi que sur YouTube et ça nous motive à chaque fois نديرو لكم un thème différent في un épi جديد. تهلاو سلام.